Maintenant, il y a un exercice de pendule simple. هنا راه معطينا هذا السيستم بونديل سامبل، عطينا هذا السيستم وثيتا راه معطينا هنا ثيتا. هنا راه مديرينها انفيريور ا 1 صاي. معناتها كي يديروا لك هذا الشكل معناتها تعرف باللي لو ديفلوبمون دو تايلور ديفلوبمون ليميت اللي هو النشر المحدود، تعرف باللي سينيس ثيتا راهم قايلين لك باللي سينيس ثيتا معناتها لو ديفلوبمون ليميت تاعها باردون ماشي سينيس ثيتا كوس ثيتا. Le développement de cosinus θ égaux à 1 moins θ au carré sur 2. هذه هي صحيح. كيديروا لك ثيتا بصح كون يديروا لك هكا باغ اكزومبل، كون يديروا لك هكا ما يكتبوا لك والو معناتها تعرف باللي لو ديفلوبمون ليميت تاع كوس ثيتا هي 1 وحدها صحيح. بصح مي راهم دايرين الان معناتها الديفلوبمون تاعها هو 1 تكمل دوزيام اوردر موان ثيتا او كاري سور 2. دروك نحلو. دروك هنا نديرو ليكواسيون، قالك بروفي ليكواسيون ديفيرونسيال دو سو موفمون، معناتها هادي لو بونديل راه يروح منها صاي. رانا نعرفو بلي ثيتا تكون صغيره. علاش دايرينها هنا صغيره؟ باسكو باش تولي تحرك غير تما كينا كنت اون فوا تعطيها لا فورس فوق طاقتها غادي يحس ان شوك، معناتها لو سيستيم تاعنا يديفورما صاي. دروك نديرو نعرفو بلي لاغونج ال ايكالا او سي موان لينيرجي بوتونسيال. دونك ال ايكالا او سي تاع لا ماس هادي سي 1 دومي ام اكس بوان او كاري 1 دومي ام اكس بوان au carré moins l'énergie potentielle. L'énergie potentielle شحال عندنا؟ عندنا l'énergie potentielle de poids. هنا نشوفوا زيرو راه معطينا هنا روبير، ما راهمش عطينا هنا تحت. من راه معطينا هنا تحت الفوق كي نقول هذه هي الاش هاي تحت من هنا لهنا هي الاش، هذه هي الاش معناتها الثيتا. هذا شو هذا هو الاكس، هذا هو اكس تاعنا. معناتها الزاويه ثيتا شنديروه؟ نعرفوا باللي كاين علاقه بين اكس و ثيتا. نعرفوا باللي سينيس ثيتا ايكال كو سينيس ثيتا ايكال كو سينيس ثيتا ايكال اكس مقابل على الوتر اكس سير ال. هذا ال وتر اكس سير ال، اكس سير ال وكوسينيس ثيتا ايكال كو مجاور على الوتر اللي هو هذا اش سير ال. دونك اش سير ال معناتها اش ايكال كو اش ايكال ال كوس ثيتا كوسينيس ثيتا. والديفلوبمون تاع كوسينيس ثيتا هو شو هو 1 موان ثيتا او كاري سير 2. دونك اش ايكال ال كوسينيس ثيتا هي 1 موان ثيتا او كاري سير 2. لازم دير ديفلوبمون ليميت. دروك هنا نعوضو هنا موان لينيرجي بوتونسيال سي كوا سي ام جي اش ام جي والاش نعوضو ال فوا 1 موان ثيتا او كاري سير 2. 1 موان ثيتا او كاري سير 2 مضروبه في ال. هذه هي. دروك نديرو الاخر تاعنا افونسا. عندنا بلي الاكس وهنا عندنا ثيتا، عندنا الاكس وعندنا ثيتا معناتها اما نرجعوها اون فونكسيون دو اكس ولا اما نرجعوها اون فونكسيون دو ثيتا. حنا نعرفوا بلي سينيس ثيتا ايكالا اكس سور ال، سينيس ثيتا ايكالا اكس سور ال. نخرجوا الاكس، اكس ايكال ال سينيس ثيتا. ديفلوبمون تاع سينيس ثيتا سي ثيتا، ديفلوبمون ليميت تاع سينيس ثيتا ايكالا ثيتا. معناتها هنا شتولي لنا ايكال ال سينيس ثيتا سي ثيتا، معناتها اكس ايكالا ال ثيتا. كنت بغيت تحسب دوغري دو ليبرتي تلقى 1 خاطر عندنا علاقه واحده تربط بين الاكس والثيتا وعندنا دو فاريابل كما كنا نديرو. دونك دروك تولينا ال ايكال 1 دومي ام اكس بوان وهنا عندنا الاكس
وراهي هنا عندنا الاكس معناتها اكس بوان. كون ندير هنا البوان هنا تولي لي بوان معناتها ال او كاري ثيتا بوان او كاري. دونك ال او كاري فوا ثيتا بوان او كاري موان ام جي، والموان في الموان سي بليس ام جي ال ما نسوهاش ال خاطش نشرها او ميم طون ام جي ال فوا ثيتا او كاري سور 2. هذه هي. دروك نديرو ديرون ال بارابور ا ثيتا بوان خاطش هنا عندنا فاريابل و ثيتا ايكال. دروك ثيتا بوان عندنا غير هنا، دروك الدو تهود مع الدو تبقى لنا ام ال او كاري ثيتا بوان implique d sur dt de d rond L par rapport à θ point égale à ml au carré θ 2 points. θ 2 points. هذه donc d rond L par rapport à θ دروك égale نعاودو نولو لهذه. هذه هي اللي راني نشتقو منها. هذه هي. دونك هنا ثيتا بوان تروح بالزيرو خاطش انا نحوس على ثيتا. الثيتا ماريش هنا، هذه تروح بالزيرو ما عندهاش ثيتا ام جي ال. دروك ام جي ال ثيتا و كاري سو 2 2 يهود مع 2 يختزل تما يولنا ام جي ال ثيتا ايكال ام جي ال ثيتا. هذه هي. دروك نديرو لاكونج نديرو هذه مو هذه مو هذه تما دروك تولينا ام ال او كاري ثيتا 2 بوان هي هذه موان ام جي ان ثيتا. صاي هذه هي. دروك هنا صح قلنا هذه الموان والموان مع الموان تعطينا بليس. هذه هي. دروك شدير مي دروك قبل كيما هنا الزيرو درنا هنا الزيرو راه هنا لو ريبير ما داروهولناش هنا، يعني من راهم دايرين هنا الاش راه تحت معناتها راه تحت الزيرو راه بالسالب معناتها هنايا كيما الاش هنا نديروه موان معناتها هنا تولينا هنا لاكونج كانت بالموان والموان تاع القانون تما تولينا هنا بليس واه هنا تولينا بليس معناتها هنا في لاكونج هنا تولينا بليس معناتها دروك باردون كاع الا هنا خليتها موان هنا تولي لك موان خاطش هنا درنا بليس وهنا غتنشرها تقعد لك هنا موان وهنا تولي لك موان معناتها دروك هذا ناقص هذا صاي غير من الاش كان راه تحت الصفر بصح كون داروه هنا معناتها الاش شي يولينا الاش كيما هنا درنا ال كوس ثيتا معناتها هنا شي يولينا ال موان ال كوس ثيتا هذه هي. كون كان الزيرو هنا نديرو هذه العلاقه صاي معناتها هذه ماشي في دروك مي راهم عطينا هنا ديريكت موان ال كوس ثيتا نورمال وهنا طيحنا بالموان معناتها هذا موان هذا ناقص هذا مع الناقص تاع القانون عطينا بليس ام جي ال ثيتا ايكال 0 دونك ديفيزي بار ام ال او كاري. دروك تولينا ثيتا 2 بوان بليس هنا هذه غادي تسامبليفيها مع هذه والال او كاري تسامبليفيها تما بقى لك جي سور ال ثيتا ايكال 0 وهذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال مكتوبه من الشكل ثيتا 2 بوان بليس اوميغا 0 au carré θ égale à 0. Donc la pulsation propre oméga 0 égale à la racine de G sur L. هذه هي. نروح نشوفوا اكزومبل اخر على لو سيركوي. قال لك هنا le circuit si centre est constitué d'un condensateur de capacité C est égal à 5 microfarads, d'une bobine d'impédance L égale à 0,5 mHz et d'une résistance R
d'une valeur de 5 milliohms. Le condensateur est initialement chargé à une tension de 25 volts. Premièrement, à l'aide de la loi des mailles, déterminer l'équation différentielle que satisfait la charge Q dans le circuit. راه معطينا هذا السيركوي، راه معطينا بوبين L، وراه عطينا لا كاباسيتي، عطينا لا ريزيستونس. الريزيستونس من راه معطينا هنا ريزيستونس، شدير لا ريزيستونس، حنا شنو نعرفوا لا ريزيستونس شدير المقاومه، يعني تقاوم لنا تعرقل مرور التيار الكهربائي. معناتها شو تعتبر هي؟ تعتبر كما في الميكانيك شو قلنا من تعتبر امورتيسير يثبط لنا. دروك نشوفوا بلاغرانج، غادي نشوفوا كيفاش نتصرفوا معاه لا سوليسيون. شنو عندنا؟ عندي بلي لاغرانج égal quoi égal l'énergie cinétique moins l'énergie potentielle. كنا نديروها في الميكانيك كيما هكا، مي في السيركوي ما غاديش نخدموا بهذا. في السيركوي ما غاديش نخدموا بهذا، غادي هذا. دروك شنو نديرو؟ نعرفوا بلي لا لوا دي ماي شا يقول لا سوماسيون دو اي، لا سوماسيون دو كوا دو بوتونسييل ايغال زيرو. دونك شا عندنا؟ عندنا يو ال وعندنا يو ار وعندنا يو سي. دونك يو ار بلس يو ال بلس يو سي ايغال زيرو. دونك ار est égal à RI. هنا قالك satisfait la charge Q معناتها en fonction de la charge. معناتها هذه RI plus UL. UL est égal à quoi? C'est L dI sur dt. L dI sur dt plus UC. C'est Q sur C égal à 0. Donc الإي هي شنو؟ حنا نعرفوا بلي إي est égal à dQ sur dt. نانجكتوها هنا. دروك واش تولي لنا دروك؟ ار اي تقعد ار اي بلس ال دي اي سور دي تي. هي شنو؟ هي اي بوان، هي كيما نقول دي اي سور دي تي، هي اي بوان. معناتها وحنا نعرفوا بلي الاي هي دي كي سور دي تي، ودي كي سور دي تي هذيك كيفاش نجمو نكتبوها؟ نجمو نكتبوها كي بوان باردون، كي بوان. معناتها حنا نعرفوا ودي اي سور دي تي هذه تزيد تشتقها ما تولي لك اي بوان، هنا تولي لك كي دو بوان. معناتها ال كي دو بوان مشتقه الزوجه بلس كي سور سي باردون ل اي سي سي كي سور سي. هذه هي دونك ال كي دو بوان بلس كي سور سي، كي سور سي ايغال زيرو. مي هنا الاي هي شو على الاي؟ الاي هي كي بوان، معناتها نكتبوها هنا كي بوان. دروك نرتبوها، دروك تولي لنا ال كي دو بوان بلس ار كي بوان بلس كي سور سي ايغال زيرو. دروك نديفيزو بار ال، دروك تولي لنا كي دو بوان بلس ار سور ال، ار سور ال Q point plus L sur C Q égale à 0. هذه هي l'équation différentielle. هذا الأوسيلاتور كيقول لك أوسيلاتور هارمونيك ليبر أمورتي. ليبر أمورتي هادشي علاش قلنا هنا كاين لامورتيسير. في بلاصة لامورتيسير الريزيستونس هي اللي تعرقل لنا مرور التيار، تعرقل لنا لو موفمون تاعنا. هذه هي معناتها تكتب من الشكل هذه كيتسيبها كيما هكا. دائما في الليبر امورتي تكتب هذا الشكل كي دو بوان، هنا كي دو بوان بلس دو لاندا كي بوان بلس اوميغا زيرو او كاري كي ايغال زيرو. لاندا سي لا كونفيسيون d'amortissement. La coefficient d'amortissement lambda هو هذا اوميغا زيرو بيان سور لا بيساسيون بروبر. كون دير المطابقه تخرج لامدا. هذه هي
دروك هنا هنا 1 sur LC. C'est 1 sur LC. خاطش هنا ديفيزيت بار L معناتها تولي 1 sur LC. Donc هنا oméga 0 au carré est égal à 1 sur LC. Et 2 lambda égale à quoi? Égale à R sur L. R sur L implique lambda est égal à R sur 2L. هذه هي. دروك هذا هو من بعد ان شاء الله دوك نشوفوا لا سوليسيون تاعنا.